الليلة المباركة أن يجعلنا وإياكم من عباده الذين إذا أعطوا شكروا وإذا ابتلوا صبروا وإذا أذنبوا استغفروا. كما أسأله عز وجل صلاحا في أنفسنا وصلاحا في أولادنا وصلاحا في أهلنا وصلاحا في مجتمعاتنا. اللهم صلاحا لا فساد بعده، أصلحنا وأصلح بنا وأصلح لنا واجعلنا صالحين مصلحين غير ضالين ولا مضلين. أيها الأحبة، نحمده عز وجل أولا وآخرا، ونشكر إخواننا في مكتب الدعوة في أبها على حرصهم على مثل هذه المناشط المباركة، ولعل توفيق الله عز وجل لي ولكم أن يكون لنا لقاء شهريا في آخر كل أربعاء من الشهر حسب ما أتاني من المكتب في دقائق يسيرة. وهذه الليالي والأيام ما هي إلا مظاريف للأعمال، فلعلنا نودع هذه الدقائق في مظروف هذه الليلة. والله عز وجل يقول: وجعلنا الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وسيكون أحبتي الحديث عن آية من كتاب الله عز وجل، والله عز وجل يقول: وذكر بالقرآن من يخاف وعيد. أسأل الله العظيم أن يجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. ونحرص يا أحبتي أن إذا كان هذا اللقاء يعني في الشهر مرة فيكون لنا ختمة في هذا الشهر، يعني في كل شهر ولو مرة، لأن أتت السنة بختم القرآن على 8 مراتب. المرتبة الأولى أن يختم كل 3، فإن لم يستطع فكل 7، ثم كل 10، هذه المرتبة الثالثة. المرتبة الرابعة كل 15 يوما، المرتبة الخامسة كل 20 يوما، المرتبة السادسة كل 25 يوما مرة، المرتبة السابعة كل 30 يوما مرة، المرتبة الأخيرة الثامنة كل 40 يوما مرة. يقول ابن باز رحمة الله عليه: اللي مرة يمر عليه 40 يوم ولم يكن القرآن ختمة فعليه أن يقف مع نفسه، لأن يا أخوان المسألة ما هي سهلة. ترى تجد الآن من يختم القرآن في اليوم في بعض الحلقات القرآن عندنا الحمد لله في هذه البلاد المباركة، نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن. فأهل القرآن هم أهل الله وخاصته، يسمونه اليوم القرآني. تجد إنه يبدأ مع الفجر ويختم مع الظهر أو قبل الظهر، بل عاصرت بعضهم أنه يختم كل يومين في بعض الحلقات، لكن الآن يسمونه يوم قرآني. بل أذكر يا أحبتي ونحن في ترى الله عز وجل يقول: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل مدكر. قبل فترة ونحن في زيارة في مكان ملكا في إندونيسيا قبل 6 ولا 7 سنة، وكان هناك افتتاح معهد للقرآن، ونحن ذهبنا سيارة وتمشي مع بعض الأخوان، فقال أحد الأخوان: مر إخوان على هذا المكان. هذا الطالب كان في الجامعة الإسلامية في المدينة المنورة، نسأل الله يحفظ هذه البلاد وخيرها في كل مكان. فذهبنا، قال: والله الحمد لله هذا العهد أشرفت عليه، والآن في عندي 15 طالبا. طبعا وجدناهم ما يتكلمون من اللغة العربية بحرف واحد يعني. وقبل تقريبا 6 أشهر يرسل علي هذا الشخص أن هناك من حفظ القرآن وهو الآن يقول: يا أبو محمد في اليوم القرآني. تخيل ما يعرف من اللغة العربية شيء، تعلم حدود 2 وحفظ القرآن كله ويقرأ القرآن، يحضرون أهلهم بعد الفجر. وتتألم الآن إنه يمر على أحدنا الشهر والشهرين وين القرآن. بل أذكر بعضهم أنه يتصل بي يوم من الأيام يقول: وش لو قسمت سورة الكهف في جمعتين؟ يقول: يجوز أقسمها في جمعتين؟ الله المستعان. إذن يا إخوان، يكون هذا الدرس نركز على كلام الله عز وجل. أسأل الله أن يجعل ربيع قلوبنا. الآية تختار هذه الليلة: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. ما حدث يا إخوان في تركيا في سوريا من هذا الزلزال، أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يعجل بالفرج لهم. تخيل نحن الآن في هذا المكان ولا زال أقاربهم وأهلهم تحت الأنقاض إلى هذا اليوم. ولذلك لا ننساهم من الدعاء، لا ننساهم من الدعم، كما يعني يسر الله عز وجل بولاة أمرنا في هذه البلاد المباركة أن فتحوا باب التبرع لهم، فلا ننساهم. نسأل الله يفرج همهم ويكشف كربهم ويعجل بالفرج ويعافينا جميعا ما ابتلاهم به. هي 3 وقفات.
الوقفة الأولى الاعتبار، وهذه الأمة هي أمة مرحومة، أمة محمد عليه الصلاة والسلام أمة مرحومة، وما تصاب به الأمة مثل هذه الأمور إلا كفارة لها بإذن الحي القيوم ورفعة لها عند الله عز وجل. فالمؤمن يحسن الظن بالله عز وجل. الأمر الآخر والوقفة الثانية، وركز على الوقفة الثالثة، ألا نسمع أولئك المرجفين، هذا حدث من شقاق الأرض وأضعه الأمور طبيعية هذا قدرة القادر عز وجل، قدرة القادر ثواني، وإذا بمدن تنزاح ثم يحيلونها ويؤلمك من يحيل أمر هذه الأمور طبيعية، هذا قدرة الله عز وجل. ونسأل الله أن يلطف بنا من هذه الأمور، تعظم الله عز وجل وتستشعر عظمته سبحانه. والله عز يقول وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. ثم المؤمن يرتب أموره مع الله عز وجل، وهي الوقفة التي أختم بها. يعني أحبتي، النبي عليه الصلاة والسلام بأبي وأمي في غزوة أحد انقلبت الموازين في آخر المعركة، مع أنه انتصر بأبي وأمي عليه الصلاة والسلام وآخر المعركة استشهد ما يقارب 70 صحابي، وحدث ما حدث في غزوة أحد، حتى تعجب الصحابة إيش اللي حصل؟ مخالفة مجموعة من الصحابة رضي الله عنهم اللي كانوا على جبل الرماة. ثم وصفها الله عز وجل في سورة آل عمران، قال عز وجل قلتم أن هذا كيف تحصل؟ قل هو من عندي أنفسكم. محمد النبي عليه الصلاة والسلام موجود بأبي وأمي، ثم عليه الصلاة والسلام جرح وحصل ما حصل بمخالفة، وهي درس للأمة. إذن ما يحدث يا أحبتي فهو من أنفسنا، ونسأل الله أن يردنا إليه ردا جميلا. والله إني أنا وأنتم على يقين، والأخواني إن بعض المقاطع ما ودك تشوفها مما حصل تقطع القلب. إذن الآن هذا نتفه، وهذا عذاب الله من الله عز وجل حصل ودرس للأمة. إذن كيف نتقي هذا العذاب؟ وهذا الدرس الذي أختم به لنا جميعا، كيف نتقي عذاب الله عز وجل؟ في عدة أمور، لكني أذكر 4 وأختم بها، وهي على مستواك أنت كفرد، وعلى أسرتك، وعلى مجتمعك، وكلنا يا أحبتي أخذ بيد بعض. الأمر الأول يا أخوان مما يدفع الله عز وجل وتدفع هذه الأمور، يدفع عذاب الله عز وجل، أنا أتكلم على مستوى الفرد أو مستوى الأسرة أو مستوى المجتمع. أولا تعظيم شعائر الله، نعظم شعائر الله عز وجل. قال عز وجل ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وسأضرب أمثلة يسيرة ممن لم يعظم شعائر الله عز وجل، تجد أن الله عز وجل قد وعده بالعذاب. تعظيم شعائر الله عز وجل في هذه الفريضة، لما يسمع حي على الصلاة حي على الفلاح، والله يا أحبتي من المواقف اللي تؤلمك. ثم تذكر أن بعضهم إنه يسمع حي على الصلاة حي على الفلاح وهو قريب من المسجد. من المواقف اللي رأيناها ذلك الرجل يبغى يطلعونه، قال له أعطوني مي حتى أتوضأ أبغى أصلي. في هذا الوقت الحائض ساقط عليه ولا يستطيع أن يتزحزح وقلبه معلق بالصلاة. شوف تعظيم شعائر الله، هذا أعني. كيف هذا الذي أحبتي يسمع حي على الصلاة حي ما بينه المسجد إلا خطوات؟ وين تعظيم شعائر الله؟ يخشى على هذا وأمثاله. نسأل الله أن يجعلها قرة عين لنا. تعظيم شعائر الله حتى في لباسنا. النبي صلى الله عليه وسلم بأبي وأمي مثلا للرجال، ولباس الرجل أنه فوق الكعب. طيب من يجر إزاره؟ هناك وعيد. طيب وين تعظيم شعائر؟ أنا أضرب أخوان أمثلة يسيرة وقس عليها. يقول عليه الصلاة والسلام ما أسمن الكعبين فين؟ في النار. يعني من لم يعظم شعيرة الله عز وجل في اللباس وين يروح من الله عز وجل؟ وتجد تمر علينا مرور الكرام. طيب عند المرأة، النبي عليه الصلاة والسلام الله عز وجل يقول في سورة الأحزاب يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين ماذا؟
يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. وذكروا أن أوصاف اللباس إذا لم يكن ساتر في 4 أوصاف أن تحاسب عليه المرأة متى ما كان قصيرا أو شفافا أو ضيقا أو مشققا. عبد الله بن الزبير أهدى لأمه أسماء وقد طال بها العمر، تعدت 100 رضي الله عنها، وعميت، فكان في سوء ثم أعطاها قماش حرير من الحرير، وما عندهم من نعم. فلما تحسسته قالت: بني لعله يشف، يعني يشوف من ما تحته، يوم حسسه بنعومته. قال: لا يا أمي، يقول ما يشف، يعني لو لبستيه ما يظهر الشيء اللي تحت. قالت بني، يعني تركته: إن لم يشف فهو يصف، إن لم يشف فهو يصف، ثم تركته. هذا تعظيم شعائر الله. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بأبي وأمي صنفان من أهل النار لم أرهما بعد. من الصنفين قال: نساء إيش؟ كاسيات عاريات مائلات مميلات. إذن مما يدفع به العذاب على مستوى الفرد ومستوى الأسرة أن نعظم شعائر الله، لأن تعظيم شعائر الله سلامة للقلوب، ولا ينجو غدا إلا صاحب القلب السليم إلا من أتى الله بقلب سليم. فنسأل الله أن يجعلنا وإياكم منه. السبب الثاني من أسباب دفع العذاب الاستغفار. نحزن يا أخوان والله، وين الاستغفار؟ الله وعد عز وجل أن متى ما أكثرنا من الاستغفار أن الله يدفع عنا العذاب، لأنها أمان. يقول عز وجل: وما كان الله معذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. ما ينزل العذاب على الأمة وهي تستغفر. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله، أكثر من الاستغفار يا عبد الله. ذنوب يا إخوان ترى شغالة بالليل والنهار، شئنا ما بينا، كما جاء في الحديث القدسي: يا عبادي إنكم تذنبون بالليل والنهار وإني أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني. يقول أهل اللغة هذه فاء الفورية، فاستغفروني أغفر لكم، فاستغفروني فنكثر من الاستغفار. طوبى لمن وجد في صحيفه استغفارا كثيرا. ولذلك يا إخوان ذكر أبناءنا، زوجاتنا، أهلنا: أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. حتى الله عز وجل يثني على المستغفرين: وبالأسحار هم يستغفرون. إذن كثرة الاستغفار. السبب الثالث من أسباب دفع العذاب التوبة. ولذلك الله عز وجل يقول: إن الله يحب التوابين. لما تقع في ذنب وتصدق مع الله وتتوب إلى الله عز وجل الله يحبك. وإذا أحبك الله أتراه يعذبك؟ ما يعذبك الله عز وجل وهو يحبك. لكن بعضنا يقع في الذنب والتوبة ما تخطر على باله أصلا، أو إنه ما يحقق شروط التوبة. شروط التوبة معروفة، اللي هي الندم والعزم والإقلاع، ذكرها أهل العلم. فالندم يصلح الماضي كله متى ما وقعت في ذنب، لكن بعض وقع في الذنب ذا والذنب ذا ولا تخطر على باله التوبة، ما تخطر على باله وهو يقع في الذنوب. ولذلك يا أحبتي الله عز وجل كريم ورحيم. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم؟ ما يفعل الله عز وجل، ويستفيد من عذابنا. لكن الله عز وجل يقول: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. ما يستوي. تبغى واحد محافظ على ليلة الصلاة محافظا عليها في المسجد، السنن الرواتب، قيام الليل، الصدقات، قلبه مع الله عز وجل، وإنسان مضيع وقته وحاله ويحارب الله عز وجل صباح مساء، ما تجي. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون، وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. فلذلك التوبة
الندم يصلح الماضي، والإقلاع يصلح الحاضر، والعزم يصلح المستقبل. هذه معنى التوبة. وإذا صدقت مع الله عز وجل، الله عز وجل يبدل الماضي حسنات. ما في أكرم من الله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. لا إله إلا الله، ما أرحم الله. ثم هناك شرط رابع، انتبه، حقوق الناس. والله أن يتألم يا أخوان. قبل 4 أيام 3 أيام ودينا جنازة، والله إنهم تضاربوا في القبر. أنا موجود، ما هو وكالة يقولون، مضاربة في القبر. هذا يقول أنا بنزل خالي، ولده يقول والله ما تنزله، حتى تناشبوا في القبر، والميت على الرقاب محمول. ايش القلوب هذه؟ أعوذ بالله، إلى هذه القسوة. فلذلك يا اخوان المسألة ما هي خطيرة جدا. حقوق الناس، هذول اللي على هذا الموقف معناه فيه ترسبات ماضية ما هي بسهلة. ولذلك ننتبه من حقوق الناس. شوف، ما بينك وبين الله مبني على المسامحة، وفيه ذنبين لا يغفرهم الله، ذنبين لا يغفرهم الله. الأول الشرك، إن الله لا يغفر أن يشرك به. الأمر الثاني حقوق الناس. خذ وعد، ما دمت في الدنيا تخلص منهم. اتعلم الآن بعضهم، وترى من أعظم الغيبة غيبة الميت. بعضهم لا زال يغتاب الميت ويتكلم فيه. طيب كيف تتحلل منه كيف تتحلل منه؟ تخرجه من قبره تتحلل منه؟ ما في، خلاص ما معك بينك وبين الله عز وجل في ذلك الموقف. لكن عادة حيثك تروح له تأخذ وتعطي. ولذلك مسألة كما أخبر عليه الصلاة والسلام الإفلاس، أتدرون من المفلس؟ إذن التوبة الصادقة. ونسأل الله يجعلنا ويكون من التوابين. ومن كرم الله عز وجل ورحمته ومحبته لك أيها التائب أن أفراد أسرتك اللي معك يدخلون معك الجنة، وتكون منازلتهم يعني ليست منزلة التائب مكانة عالية. فالله عز وجل يرفع كل من هو قريب لك من أب أو أخ أو زوجة أو ابن في منزلتك يوم في الجنة. والدليل في سورة غافر، ترى الضمير عائد على ما سبق. الضمير يعود على حملة العرش يدعون للتائب، فاغفر للذين إيش؟ تابوا واتبعوا سبيلك. ثم سياق الآيات يقول ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن إيش؟ ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وأدخلهم، حتى ممكن في السلسلة اللي علوا وسبقوك ما عرفتهم، ما عرفت جدك الخامس ولا السادس ولا السابع، ربي كريم، لكنهم سلسلة صالحة، الله يجمعكم في الجنة. هذا هو النعيم. والذرية اللي بتجي بعدك ما عرفتهم ومت ما قد لحقت فيهم، ولكن سلسلة صالحة سيجمعهم الله معك في الجنة. السبب الرابع الذي أختم به الحرص على الحسنات يا إخوان، خاصة من وقع في الذنب. قال عز وجل إن الحسنات يذهبن السيئات. هذا كلام الله عز وجل. يعني وقعت في ذنب، اعمل بعد حسنات، يا صدقة يا صلاة يا استغفار، اعمل بقصد هذا الله عز وجل يمحو، سيمحو، لأن الله وعد إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. فلذلك يا أحبتي ندفع العذاب. والله لا نقوى على عذاب الله عز وجل، لا في الدنيا ولا في الآخرة. حتى المطر والله أنه لو وهي رحمة الله عز وجل تستمر علينا والله ما نقوى عليها، فكيف بعذابه عز وجل وهو عظيم سبحانه، يغار عز وجل. ونسأل الله يجعلنا ويكون من عظم حق تعظيمه وقدر حق قدره. ما أريد أن أطيل كلها دقائق كما وعدناكم في هذا اللقاء. أسأل الله العظيم أن يكتب أجر من كان سببا في لقائي بكم، وأن يرفع قدركم، وأن يجعلنا وإياكم من عباده المتقين. كما نسأله عز وجل في هذه الساعة المباركة أن يعينني وإياكم على فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن يغفر لنا ويرحمنا، وإذا أراد بقوم فتنة أن يقبضنا إليه غير خزايا ولا مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا من حبك. اللهم يا حي يا قيوم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك
تحول عافيتك وأليم عذابك وجميع سخطك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك صلاحا في أنفسنا، وصلاحا في أولادنا، صلاحا في أهلنا، وصلاحا في مجتمعاتنا، اللهم صلاحا لا فساد بعده. أصلحنا وأصلح بنا وأصلح لنا يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا، واحفظ ولاة أمرنا، واحفظ مقدساتنا، واحفظ علينا أمننا يا رب العالمين، ورد إليك ردا جميلا، واقبل العاثر منا. وشكر الله لكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.